السلام عليكم، مساء الخير عليكم. معكم كالعادة أخوكم طاهر ماصو. العمل وال travail والخدمة، هبوا بنا إلى العمل يا شباب. هيا شباب، اليوم راح نعطيو لكم الدوش المتواضع هذا اللي خدمناه، ديو منه فكرة. طريقة تاع تركيب ال faïence هضرنا عليها بزاف، تاع ال plafond هضرنا عليها بزاف، تاع الأرضيات، mais ديو فكرة على les couleurs، ديو فكرة على التركيب، ديو فكرة على أي حاجة راح تلقاوها احنا ننشروها، نتوما ديو عليها فكرة. هاو درنا فيه كرسي صغير ودرنا فيه يعني فيه رف هذاك وين يحطوا les shampoings ويحطوا، خدمنا له كلش، même ال plafond خدمنا له اي حاجه. ودوكا نبداو بسم الله. هاو كيفاه كان هكذا، جينا خشينا لقينا الدوش هكا، بناه وداليه خونا خالد، نقولوا له ربي يبارك فيك وربي يحفظك. جينا نهبطوا في القصعه باش نديروها هابطه، لقينا ما نقدروش. اني حفرت هنايا على l'assainissement، شوفوا وين هي ال plombier اللي ركبها، ربي يسامحو وخلاص، دارها عالية بزاف، ثم تقدرش تهبط في القصعه maximum، تسمى الله المستعان وخلاص. هانا بدينا مع القصعة. اول حاجة اللي نديروها كخشوا عمل كيما هذا، نبوزيو القصعة. مناه القصعة هي ال niveau تاع الدوش، تمناه دوش، فيه دوش وطواليت وكلش. هانا بدينا نركبو في faïence، نركبو فيه بالاسمنت اللاصق. ما تقوليش على راك تركب فيه ال brique، راني من العصر الحجري وانا نخدم فيه ال brique عادي. وهنا رانا نرقعو في الحيط هذا من راشي، رانا نرقعو فيه ciment والرمل يكونوا متساويين. مثال دير بيدون رمل بيدون ciment، هذا هو ال mastic اللي قاعدين نخدمو به، بيدون ciment بيدون رمل هكذا. ورقع على الحيط هذا، زقلناه لبسناه كما يقولوا. هنا قاعدين نسكرو فيه راشي بزاف، منا كاين رشاوه. هنا درنا له بدون رمل وبدون ciment وخدمناه، هانا قريب نفينيوه. voilà ما بقالوش بزاف، فيديو صغير خفيف ظريف كش ما ديو منه افاده برك. مليح. حنا ال chantier هذا خدمنا فيه لا الدوش، هذه الدار ماليها ساكنين، ونقول لهم ربي يبارك لكم في داركم وليداتكم، والله يعطيكم ما تمناو، ناس ملاح وعطاوني ما زمزم، وربي يبارك لهم في مالهم ووليداتهم وبارك الله فيهم. هنا انا خلصنا السيراميك تاع الحيوط، بدينا في الارضية. هانا كان زدنا فرشنا الارضية مناه من الفوق، خلصنا خلاص. دركا فرشنا الارضية، بقات هذيك من تحت راح نديرو لهم bande noire، نديرو faïence تاع 120 اسود ونديروه من الاسفل. voilà هنا رانا مع ال plafond، انا خلصنا الارضية من تحت، رانا مع ال plafond. انا مع التريسيتي، قالها شي يخدم معايا واحد من النيجر، قال لي تطار تخدم كلش، رانا دركا مع التريسيتي. زادوا عطاوني ال comba هذه، نقول لهم ربي يبارك فيكم اللي عطاني ال comba هذه، نقول له ربي يحفظك ان شاء الله. جابوا لي comba فيستا بها بالسروال تاعها، ربي يحفظكم ان شاء الله وربي يبارك فيكم. فيا طبيعة نلقى حاجة مغبره نجي نركبها نمسحها.